السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين هاكي سويت. انا امينه واليوم جيتكم اون نوفيل فيديو. هاد لا فيديو طلبتوها مني في انستغرام. دونك صافي واحد اون سيمين درت ان تشالنج تاع كلويتينغ، وكنت كل يوم نبوستي لكم في انستغرام على هاد شراني ندير، شراني ناكل اكسيتيرا. دونك j'avais chaque jour des questions. Donc je me suis dit علاه ما نديرش اون فيديو نجاوب فيها كاع لي كيسيون. ودومونديت لكم درت لكم في الانستغرام نتيت هذاك كيسيونير، ودومونديتكم تعطوني لي كيسيون اللي راكم باغيين نهضر عليهم في هاد لا فيديو. لي كيسيون راهم قدامي، لي نوت تاعي راهم قدامي، وغادي نبداو في لا فيديو. Donc, tout d'abord, je vais expliquer c'est quoi le challenge. Le challenge, c'est Chloé Ting, c'est une youtubeuse. Elle a, je pense, normalement, elle a plus de 11 millions d'abonnés. Elle fait le challenge free, بطل في la chaîne تاعها. تروحوا le blog تاعها، تخيلوا le challenge راكم غاديروه، ومن هذاك التشالنج تلقاو لي فيديو اللي خصكم ديروهم. لي فيديو تلقاوهم في لاشين يوتيوب تاعها. دونك توتي ستركتوري، كلشي منظم، ديال منظم كلش. دونك le challenge انا اللي درته سيتي تاع 2 weeks shredded 2 weeks challenge ولا 2 weeks shred challenge حاجه كيما هكا. المهم دونك درت 2 semaines. chaque jour عندكم دي فيديو اللي ديروهم. généralement le premier jour c'était فيه غير 2 فيديو، من بعد le deuxième jour فيه 3 فيديو، le quatrième jour فيه، ومن بعد يقعدوا يطلعوا حتى ثاني jour اللي يديروا فيهم 4 فيديو consécutifs. لي chaque vidéo الفيديو صراحة généralement فيهم 10 à 15 minutes. مع التالي تلقاو روحكم généralement في 45 minutes 47 minutes d'exercice. donc هذا هو le challenge globalement. le challenge انا اللي درته c'était بزاف focus على cardio وعلى لي زابدو. Ça dépend du challenge اللي كنديرو. كاين challenge عندها تاع arms، كاين تاع سبيسيال غير لي زابدو تاع كور، كاين تاع hourglass. donc challenge تاع hourglass je pense على كور وعلى legs. donc c'est ça en globalement le challenge. le point اللي باغي ندخل له دروك avant qu'on نقولكم le résultat وهذيك وكاع، c'est principalement باغي نهضر على l'alimentation تاعي. parce que pour moi l'alimentation c'est très important راكم باغي تخسروا lose weight، تخسروا الوزن. donc انا l'alimentation تاعي ديجا ناكل جينيرالمون كنت قدام كنت ناكل ديجا هيلثي، ماكنتش نحسب لي كالوري. صافي لونطون حبست، صافي بوتيتر 5 mois ولا 6 mois ملي ما قعدتش نروح لاصال وجا هاد التروك تاع الطونطيني هادي وكاع، حبست لاصال. دونك مانيش نحسب لي كالوري. si vous voulez une vidéo spécialement على nutrition تاعي كاع، قولوا لي في الكومنتار، ça ferait plaisir alors parce que كنت باغ بزاف لي زيتاب، j'ai beaucoup de mal باش نلقى روحي، مي الحمد لله دابا راني في فاز يعني مليحه فيها. donc je disais que ما كنتش نحسب لي كالوري تاعي. donc les 3 jours كنت ناكل، les 3 premiers jours كنت ناكل 100% هاتي، مي البيت تاعي كان محلوله. كنت ناكل بزاف، c'était 100% هاتي. alors في les 3 jours j'ai gagné 1 kilo. هادي غير باش نقول لكم، بغيت نقول لكم لي ريزولطا ندير، مي جوست pour vous dire que l'alimentation بزاف importante. ودائما تخمموا في السبور، شنو هو السبور باش ديرو باش تبداو جوجل. سي tout d'abord l'alimentation اللي راها تكون healthy plus ou moins، باسكو مادام كنت تاكل healthy مادام كنت تاكل plus varié، تعطوا لو كور تاعكم تعطوه كاع واش محتاج. mais le plus important c'est que تكونوا en déficit calorique، parce que تاكلوا healthy وتاكلوا وتكونوا ما تكونوش en déficit calorique كيما انا كنت في 3 premiers jours. ما تخسروش impossible، والله مش عارف كاع شحال ديروا كارديو في النهار، خصكم تكونوا en déficit calorique point. donc ما كنتش en déficit calorique. من بعدها من تما دخلت بديت نحسب لي كالوري تاعي، وليت en déficit calorique. كنت ناكل 1500 كالوري. انا لي نورمالمون جينيرالمون يكون en déficit ناكل 1700، مي هاد الخطره زدت تهوت بوغ باش ما نخلي حتى حاجه نهزها ونقول بالك هادي بالك كليت بزاف بالك. دونك بغيت فريمون نشوف نيشان افيك 1500 كالوري، 500 كالوري دو موا على المينتنس تاعي، باش نشوف نيشان شحال غادي نخسر ولا شحال غادي نزيد، ولا باش نشوف لو ريزولطا كيف غادي يكون. دونك جيت كنت ناكل 1500 كالوري. من بعد هادي سيتي بوغ لا بروميير سيمين. في لا دوزيام سيمين مع لا فان
3 jours derniers, c'était 3 jours avant que j'ai mes règles, parce que j'ai eu ma période le jour التالي تاع التشالنج. الوغ انا قدام يجيني لي ريغ تاعي لابيتي تاعي تروح. دونك تما جي ان بو دو كومبليكاسيون في الماكله، قعدت بوس كنت ناكل 1000 كالوري، وعلى بالي في الكومنتار بالك اللي كاين يقول لي بالك سيفتي على روحك 1000 كالوري ماشي بزاف. على بالي ب 1000 كالوري ماشي بزاف، موان دو 1200 1300 كالوري ماشي بزاف، سورتو بور اون بيرسون اللي تكون داير سبور وكاع كيما انايا. مي الا غالبا ما بقيتش نسيب على روحي في حاجه كيما هاك، باسكو جي دي تروبل اليمونتير انا في صغري، كون نسيب على روحي سا با كاكاوات. دونك ما قدرتش نسيب على روحي، دونك ناكل 1000 كالوري هكا. Je passe aux questions على لو سبور اللي كان عند لا بليبار تاعكم. فاضله قالت لي qu'est-ce que tu penses des exercices والترتيب تاعها باسكو بانوا لي ما بلاسي. سينو ميرسي. نتيا ميرسي فاضله pour la question. عندك صح، j'ai pas du tout aimé الترتيب تاع les exercices, parce que كيما قلت لكم كاين plusieurs vidéos في une journée يديروا plusieurs vidéos. Et il y a بلاصيتها par الاولى الفيديو الاولى اللي يديروها سي كارديو ايت دو 13 مينوت اللي نتكملوا ليترالمون ما نقدروش نبوجو. دونك تبدا لي بكارديو ما جو سي با، من بعد تبدا الكارديو، من بعد كارديو، من بعد ابس، من بعد دير لاكس، من بعد دير ابس. هذه اون جورني تكون مثال على اون جورني في التشالنج. كارديو عاود لي زابدو، عاود لي جون، تعاود ندير لي زابدو. دونك علاه ماشي غير اون فيديو تاع ابدو وحده ديجا وفيها تكون كبيره، علاه نديرو دو فيديو تاع ابدو باش نديرو 20 مينوت ابدو ودير بيناتهم لي جونط كي شغل تقطع، و اون بليس تكون داير في الفيديو كاع تكون داير كارب. دونك انا بانت لي الترتيب تاعها سيتي با ما كانش كاع مليح. جي دو مال في لي زيكزارسيس على ديال الترتيب، باسكو كنت من الحق وكاين اون جورني وين ندير كارديو، من بعد لي زابدو، من بعد لي جامب، من بعد غادي ندير ارمز لو او دو كور مع لي زابدو. فيه جونغ هذاك جورني كتلتني سيتي 47 مينوت جو كخوا تاع اكزرسيس. فريمون ما كنتش قادر نوصل لا ديرنيير فيديو، ديرني ورك اوت كنت باش نديره. فريمون كنت بغيت اي امينه ما تحبسيش سيت بزاف. دونك انا جي با دو تو ايمي الترتيب تاع الاخر. دونك راني معاك في خممتي فاضل. Pour la deuxième question, oh amazing, I'm also doing it on my seventh day. My question, did you do the rest day? La question n'est pas complète, donc je pense que did you do the rest day? Because there is active rest day, I think. Je pense qu'il m'a. Donc Amanda راهي تختي فيا، هي قالت لك راهي لا جورني السابعه تاعها. Congratulations Amanda, je pense que تكوني كملتيه parce que c'est une semaine après. Est-ce que تختي فيا est-ce que درت le jour de repos? Oui, درته. Bien sûr درته. Ça fait كان كاين 2 jours de repos في الشهر complet, le 5e jour et le 9e jour je pense. Donc هي كتبقى active rest day. مابقيتش نكذب عليك ونقول لك كنت active. خرجت I did a walk، خرجت راني عاقله في 5e jour، خرجت مشيت شويه من الدار ايتو باش just to get step in، just باش نكون زعما ما نقعدش غير هكذا. باسكو انا اونيتمون في هاد الكورنتين حاجه وحده اللي دايرتها سي سبور، ماكله، نتفرج لي سيري. سبور، ماكله، نتفرج لي سيري. سبور، ماكله. اي نهار ما يكونش عندي سبور سي ماكله نتفرج لي سيري بس. دونك خرجت تمشيت فيغ جو بونس كان 7 دو سوار ولا باسكو حنا في بلعبات عندنا جوست 20 الاخر الحاج الصحي يروح حتى ل 8 تاع الليل. دونك خرجت مشيت بيان سور افيك لافابيت وكاع. دونك وفي 9 جور تاعي راني عاقله ما كانش عندي كاع لونفي باش نبوجي ولا. الوغ راني عاقله درت اون فيديو تاع يوغا، درت يوغا فينياسا تاع يوغا ويز كاساندرا ماي لوف كاساندرا. فريمون لا سيل نبغي اليوغا تاعها باسكو خفيف لايك تحس روحك تخدم. دونك هي هذيك سيتي بلوتو
sinon à part ça ما درت والو. الا كان عندك الكوراج وعندك لا فورس غادي ديري اون سيونس خفيفه تاع يوغا، غادي تخرجي تمشي، غادي ديري المهم ما ديريش كيف تكوني قاعده كاع النهار كي تدوري في الدار ديري ميناج فاهمه. دونك سيتي سا بصح درت اكتيف ريست داي تاعي، درت ريست داي تاعي بيان سور ما غاديش نفوتوهم. دونك لا بروجين كيسيون why did you say that it's impossible to attain that result in 2 weeks. دونك قالت لي علاه قلتي سي امبوسيبل باش نلحقوا هذاك لو ريزولتا في 2 سيمين. دونك ودرنا لا تشالنج قلت في الانستغرام تاعي غادي ندير تشالنج تاع كوريتين مي على بالي بما غاديش جو با افوار ان فونتر بلا دونك جو با être chouette في 2 semaines. Chouette ça veut dire fit, je sais pas quelque chose comme ça, في 2 semaines. Et oui, la preuve rarement مانيش chouette كما في 2 semaines. C'est tout à fait normal parce que 2 semaines c'est pas assez. Surtout là كان عندكم par exemple 2 kilos à perdre. بالك vous allez arriver في 2 semaines. بصح là كان عندكم 5 kilos 6 kilos 10 kilos 20 kilos ما غاديش تخسروها في 2 semaines. C'est vraiment ماشي صحي باش تخسروا كاع هذاك لو بون في جوست في 2 semaines. Donc c'est pour ça قلت لكم impossible. انا pour moi une bonne perte de poids تروح de 3 à 6 mois. هذه باسكو في الديبي نكونوا نخسروا بالخوف وكاع، من بعد 6 mois لا ستاغناسيون هذوك الصوالح وكاع، من بعد قد كاين اللي يروحوا اللي عندهم بزاف با بيرد 50 كيلو وكاع يقعدوا عام ونص. like don't rush these things. ما تعجلوش بهاد الامور بزاف باش يريح الصحه تاعك. Par exemple, si on prend un exemple تاع la femme ملي تقعد تاكل بزاف كيما هكاك elle va perdre le cycle تاعها، تمرض ما توليش je suis pas médecin, je suis pas nutritionniste, je suis pas diététicien. انا جوست نقولكم باش نعرف صوالح على بالي بهادو بيمشي ملاح باش تخسر بزاف الوزن خطره واحده. دونك take your time, prenez votre temps. وكاين الوقت ديروا 10 تاع لي تشالنج تاعها بصح ما تتكلوش باش تفوتوا من في 2 semaines. هذه ما كاينش. دونك لا بروشين كيسيون ايمان وراد قالت لي قدرتي تلتزمي في كاع 14 يوم بماكله صحيه كما قلت لكم في لابارتي اليمونطاسيون. في الديبي كنت ناكل صحي سان هيلثي 100% شوا كنت surplus calorique كنت ناكل بزاف. من بعد وليت اون ديفيسيت كالوريك كنت ناكل صحي باسكو ما بغيتش نخسر الديفيسيت كالوريك ما كانتش صحيه باسكو نعرف روحي انا ملي نبدا ناكل انا ما عنديش بروبليم مع لو صالي، انا عندي بروبليم مع لو سكري. نبدا ناكل لو سكري ما نحبش. دونك ميم كون بغيت نكون ديفيسيت كالوريك ونخلي باغ اكزومبل 200 كالوري ناكلها حاجه ماشي صحيه نورمال ما يصرا والو وزاني بيرد دو بوا. الا كناكل في الديفيسيت كالوري كليتو ماكله ماشي صحيه تخسروا الوزن. دونك لو بلوز امبورطون سي الديفيسيت كالوري. الماكله الصحيه مليحه باش تعاونكم باش تقعدوا شبعانين سي شي تيب. باغ اكزومبل 200 كالوري تاع حاجه صحيه حاجه ماشي صحيه سي با لا ميم شوز. 200 كالوري في حاجه ماشي صحيه غادي تدوا منها. باغ اكزومبل تاكلوها كاربس تاكلوها لي ليغوم كاع تشبعوا وتشدوا الشبعه تاعكم وتكون عندكم لينيرجي كاع بعكس ملي تاكلوها ما كانتش صحيه. دونك فولي با بغيت نيسكي وناكل ماكله ماشي صحيه بعد ما يبقاليش لي كالوري في الماكله الصحيه ونقعد عيانه ونقعد جيعانه ونبات جيعانه. دونك الوغ سي على روحي كليت ماكله صحيه. Donc la prochaine question, where can I find this challenge? Sinon j'aimerais bien savoir ton opinion concernant le challenge. رؤوف قال لي وين نلقى لو challenge. لو challenge كما قلت لكم روحوا للانترنت كتبوا كلويتين كيخرج لكم لو بلوك تاعها وخيروا لو challenge اللي بغيناه. من تما تلقوا الرزنامه لو كالندري تاع لو challenge وفيه لي فيديو اللي هما بروحهم تكليكو عليهم يدوكم لليوتيوب. دونك سي ايبر فاسيل. انا تيليشارجيت لي 5 فيديو اللي كانوا كاينين في التشالنج وبعد باش كودي نلقاهم واجدين متيكونش عندي بروبليم تاع كورنيسيون. سينو طون افي كونسيرنون التشالنج لافي تاعي غادي يجي مور لا بارتي ديال كيسيون. غادي نقولكم كاع لي بروز اند كونز نيجاتيف اند بوزيتيف. نرجع عليهم قالت لي what means are the best to lose weight while doing this challenge and question اخرى was it hard to do. donc what means are the best to lose weight while doing this challenge. هما لي غوطا كاع الملاح pour perdre du poids pendant هاد لو challenge. donc faut savoir quelque chose ما كاينش غوطا تخسر بيه الوزن وغوطا تفقد بيه الوزن. donc ça dépend على total calorie تاعك.
le total calorique journalier اللي راك تاكل في النهار. دونك شحال راك تاكل من كالوري، اسكو راك ديفيسيت، اسكو راك سوربلي، اسكو راك tu maintiens. دونك هذه هي ça dépend le nombre de calories اللي راك تاكل. بصح كاين ناس اللي ماشي يخسروا في الويت، لا مي تبقى تشبع بيهم. دونك هما ما فيهمش بزاف الكالوري بصح تشبع بيهم تشد بيهم، دونك تبقى تاكل اون ديفيسيت كالوريك بيهم، يعاونوك في الديفيسيت. باغ اكزومبل لي ليغوم، مادام كدير لي ليغوم في لاسيتاك مادام كتشبع. انا اللي ناكل هادي فريمون لاسيت تاعي ما بقيتش نكملها جينيرالمون، كاع ما بقيتش نكملها باسكو كاين بزاف مواد بروت. جونغ لي ليغوم سي صوالح ماشي بروسيس، ما فاتيش باغ عمليات تاع يبدلوهم كاع، سي بروت. دونك باغ اكزومبل لا بوم دو تير ماشي كاع كالوريك، باغ كونطخ تشبع. دونك ديرو دي بوم دو تير، ديرها يبويلت، طبخها pendant 5 à 10 minutes، بعد ديرها في الكوشة، تقليها بالبيض، دير فيها بيض، ديرها كشغل كيف فريت اومليت، تشوي هي بوم دو تير بويلد بوتيتوز. دونك ولا ديروها في الكوشة وديروها افيك لي كورجيت، سورتو انا في الصيف سي لا سيزون تاع لي كورجيت، لا سيزون تاع الباذنجان. دونك ديروهم اون دي ولا اون رونديل، ديرو فيهم لويل دوليف، لي زيبيس، سيل، بوافر، بابريكا، ديروهم في الكوشة تخليوهم يتقليو، سي hyper bon ويشبعوكم. بلا ما نسو توجور اون بورسيون فات، ليبيد اللي غادي تكون عندنا هي زيت زيتون، سينون ديروا حاجه اخرى اللي عندكم، باغ اكزومبل لي نوا فيهم بزاف ليبيد. اون بورسيون تاني حاجه مهمه بزاف، بروتيين يشبع ويخليكم شبعانين، ماشي باغ اكزومبل كيما لي ليغوم يشبعوكم سور لو كو. باغ بروتيين يخليكم شبعانين. ديروا ستار تاع الدجاج في الكوشه معاها، سينون البيض سي بروتيين لو موان شير لو بلو كومبلي. دونك انا ناكل بزاف البيض، دونك ولا كومبينيزون بروتيين وفات ليبيد يخلوكم شبعانين بلو لونطون. دونك مي ايفيتي باش تاكلوا بروتيين ولا لي ليبيد avant l'entraînement parce que يخليكم تقال. Donc c'était ça gars les réponses. Merci gars les réponses, ça fait vraiment plaisir. Donc نفوتو mon opinion le résultat في هذا التشالنج. Donc l'opinion تاعي c'est un peu difficile parce que en complexe كاين plus كاين moins. Donc je vais commencer avec le négatif. challenge كان boring، كان ممل. كنت النهار من الصباح نقول اليوم عندي نهار جديد تاع هذا التشالنج، ما كنتش نقول انا باسكو انا جيم بيان فار دو سبور وندير بزاف السبور في الدار، بصح هذاك الشيء ما كنتش هكاك متحمسه باش نديره باسكو سيتي تري ريبيتيتيف. كل يوم سيتي كاين 5 اكزرسيس 5 فيديو بوغ 14 يوم تاع جينيرالمون اون موين 4 فيديو بار جور، معناتها كاع لي فيديو كلهم يتعاودوا سيتي ترو، كان ممل سامبلومون. La deuxième chose négative, honestly, شفت بزاف في الانترنت. J'ai jamais vu quelqu'un parler على هاد الصوالح يدير هاد لي remarques، donc je sais pas la غير انا ولا. باغ كونطخ ملي كنت نقول في الانستغرام بزاف الناس جاو عندي في البريفي وقعدوا يقولوا لي وي حنا تاني ما عجبناش، حنا تاني داكور معاك في كيف راك تخمي اي تو. دونك جو سي با اسكو الناس باغ في فيديو انترنت ما يقولوش صح ولا ما يخموش كيما هاك وعجبهم، بصح عجبهم وجاهم مليح وكاع. دونك جي لا دوزيام شوز هي سي كو فيه بزاف كارديو، سو ماتش كارديو، فيه بزاف كارديو. كو عندك لا بروميير فيديو كارديو، لا فيديو تاع لي جون سي كارديو فيها بزاف تاع باز كارديو ايت اون بليس. لا فيديو تاع لي ميم تاع لا فيديو تاع لي زابدو كيفاش ستركتوري، دير تاع دير سوبر سيت وعندك سو le temps de repos بزاف قليل، دونك تحسه كارديو. دونك الوغ تروح 45 minutes de cardio كيما هاك انا جاي با، انا جو سوي با اون بيرسون تاع كارديو سامبلومون، انا نبغي ويت ترينينغ، نبغي musculation. دونك كارديو ما ساعدنيش، ما عجبنيش. La troisième chose c'était que l'échauffement et les étirements كاينين كاع. دونك انا اون بيرسون اللي كنت مشوفي افون، دونك كنت ندير لي تيرمون ابري كنت ضحكاو صح كون كانوا كاينين داخل في التشالنج كنت نديرهم اوتوماتيكمون. ولي زيشوفمون كنت حتى انا نبداو دي فوا عاد نتفكر الوغ جو في ان ايشوفمون خفيف هكاك سورتو بور لي كواني لو او دو كور
بصح جو سي كو بزاف الناس كون ميكونش كاين لي زيشوفمون ما يديروهش، وسورتو الناس بيجينرز اللي يدخلوا ديريكت هكاك جامي يديروا انترينمون، يدخلوا ديريكت في هاد التشالنج بيشوفوا لا ايشوفمون لا ايتيرمون، ما يدوهاش، ما على بالهمش بلي قدرنا نديرو دي ايشوفمون قدام خيمه اون ريسك دو سو بليسي. دونك هادي حاجه جي با دو تو ايمي في التشالنج هذا. باغ كونطخ جو سي كو قالوها لها هاد لافاباخ بزاف، وفي التشالنج التالي تاعها اللي دارتها تاع كور كان فيها ايشوفمون ايتيرمون. دونك جو بونس كو سي ça. La quatrième chose, كان بزاف فوكس على لي بوانيي، لي زيكزارسيس بزاف فوكس على لي بوانيي ولي زيبول. دونك ومن داك نديرو لي ميم زيكزارسيس، بزاف لي زيكزارسيس يتعاودو في شاك فيديو، كيما كاع لي فارياسيون دو بلونش كاينين في كاع لي فيديو يتعاودو شاك جور. دونك لي ميم فيديو، لي ميم زيكزارسيس يتعاودو في كاع لي فيديو، لي ميم فيديو يتعاودو كل يوم. بزاف على لي بوانيي تاعكم، بزاف كل يوم دير لي ميم زيكزارسيس. انا جو بونس با كو هادي سي برودكتيف، بالعكس pour moi c'est contre-productif parce que تعاود les mêmes, faut jamais entraîner le même muscle كل يوم à part بالك les abdos هكا. les abdos دي 3 à 5 minutes ماشي personnellement انا نخاف كيما هكاك. بصح زعما باش دير باغ اكزومبل دير كل يوم ليك داي، كل يوم جامب، كل يوم جامب، كل يوم جامب، غادي الجامب تاعك ما غاديش يستافدوا هاد لي زونطريمون. بالعكس غادي تولي ما تشوفش بروغريس، ما تشوفش ريزولتا، ما تشوفش دي صوالح. دونك كاين بزاف مره كنت ندير دي زيشوفمون، وكنت استعملت ميم واحد لا فيديو تاع اون امي موا اللي هي كوتش ليديا، اللي كانت حاطتها على الانستغرام على لي زيشوفمون سبيسيالمون بور لي بواني و او دو كور. دونك كنت نستعملها بزاف، بصح هكا وانضريت هكاك. ملي قربت لافا لو او دو كور تاعي بدا يقتلني، ماشي ميم با لي كورباتور، كنت مابقيتش نقعد في الليل، مابقيتش نبوجي، ماشي لي كورباتور فريمون ضر. Donc, pour les personnes qui sont malades du haut du corps, je déconseille. Donc, c'était les points négatifs. Donc, pour les points positifs, clothing, she's so sweet. En plus de ça, she's so supportive. Elle est sportive pendant la séance. Donc, don't give up, ما بقيناش بزاف هاديك ولا donc تحس روحك بالك تونطريني معاها، ماكش تونطريني وحدك، ماكش وحدك في الدار. Donc, c'était un point positif. En plus de ça, le challenge c'était free, كان باطل. Donc بزاف الناس ياخدوا great result بيه. Donc ماشي كيما تروح تشري ان challenge جو سي با شحال يبيعوهم $30، كاين اللي يوصلوا حتى €100 et tout. Donc surtout حنايا في الجزائر c'est un peu difficile باش نشوف صوالح en ligne. Donc اي حاجه free ماذا بينا. Donc هذه سيتي لاخر. Donc لافي تاعي كيفاه كان ميتيجي. علاه كاين لي نيجاتيف كاين بوزيتيف. باش نقولكم بصح جو بونس كو نيجاتيف يغلب. باش نقولكم اسكو نعاود هاد التشالنج امبوسيبل نعاوده، جامي نعاوده. اسكو كابابل ندير تشالنج واحد اخر تاعها نيفر ساي نيفر. دونك ما غاديش نقولكم نو جامي لا نديرها كاع، بصح ماشي بروشين امبوسيبل نعاود ندير التشالنج تاعها بروشينمون. بيتيتر من بعد ندير تاع كون ولا كيلكو شوز ولا زعما ما سي با كيلكو شوز اللي باغي نعاودها، سي با اون اكسبيريونس اللي عجبتني بارتيكوليرمون. دونك pour les résultats, je voulais prendre des photos avant-après, mais quand même محجبة. Donc الكشوة تاعي ما يبانوش avant-après ما يبانش. Par contre, j'ai pris des photos à la scale في الميزان، où j'ai pris des mesurations. Donc pour بديت à 73,6 je pense. المهم غادي نخليكم هنايا لي نخليكم هنا لي فوتو تاع الوزن تاعي. دونك 73,6 je pense. Après les 3 jours هادوك اللي قلت لكم راهو j'ai pris 1 كيلو، طلعت حتى 74,6. ما عاودتش وزنت روحي حتى لا فان تاع لا سيمين. دونك 4 jours après من داك وليت en déficit calorique، لقيت روحي 72,6 je pense. Donc j'ai خسرت 1 كيلو على باش بديت و 2 كيلو على شحال وليت. دونك باش نوريكم كو الدايت elle est plus importante على السبور. دونك مع لا فان ملي وزنت روحي نهار اللي كملت، دونك ما زدتش وزنت روحي حتى اون سيمين ابري ملي كملت لو ديرني جور تاع لونطرينمون. كيما قلت لكم جافي لي راغل. دونك معروفه حنا لي فين ملي يجونا لي راغل on gagne بالك 1 كيلو حتى 2 كيلو de poids de
rétention d'eau. Alors ملي وزنت روحي لقيت روحي 72,9. ما بقيتش روحي ما خسرتش du poids. Bien au contraire, j'ai gagné. Donc j'ai gagné 300 grammes. Avec 300 grammes, je sais que c'était pas du poids, que c'était juste de l'eau. La période et tout. Donc استنيت حتى après ما لي règles راحوا لي. Je pense على هونت على 72,6. هاد لو ريزولطا بزاف عجبني باسكو علاه باسكو صافي لونطون انا في 73 ما قدرتش كاع نكسر هذيك لابار 73. دونك بهاد لو تشالنج بالديفيسيت كالوريك وكاع عاوني باش نقص. دروك اون سيمين ابري راني 71,7. ميجوراسيون في لو ventre avant كنت 101 سنتيمتر. Après, كنت 98 سنتيمتر. هذه تاني حاجة أخرى عجبتني بزاف باسكو أنايا jamais نلقاك le ventre تاعي. J'ai un gros problème مع le ventre تاعي. Je pense هو c'est la chose اللي je gagne فيها la première ou la chose اللي je perds فيها la dernière. Donc j'étais vraiment contente اللي j'ai perdu le ventre تاعي. Pour les bras, pour le bras gauche, coûte 34 cm et pour le bras droit, 34 ou 31 cm. Donc j'ai perdu 3 cm. Ah, ça. Le bas du ventre coûte 100 cm ou 85 cm. Donc le bas du ventre, j'ai perdu un peu. Vraiment راني فرحانه بلو ريزولطا. دونك هذه هي كانت لا فيديو تاع اليوم. جيسبر فريمون عجبتكم. الا كاين دي زوتر شالنج راني نحاول بزاف مثلا نحاول على اوتر شالنج نديرهم. دونك الا كاين دي شالنج راكم باغيين نسييهم ورك اوت راكم باغيين نسييهم ونهضر لكم على مون ريسونتي في يوتيوب خلوا لي اون كومونتير. laissez un petit pouce bleu parce que ça aide vraiment la chaîne à se développer. N'oubliez pas de vous abonner et d'activer la petite cloche. Ça va vraiment me faire plaisir et m'encourager à faire mieux et à faire plus. Donc c'était tout pour aujourd'hui. On se retrouve la prochaine.